بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، اهلا وسهلا الحبيبات ديالي الميمات الغاليات. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هاد la vidéo ان شاء الله يا ربي في تمام الصحة والعافية يا ربي، ما يكون ناقصكم ان شاء الله حتى شي خير. وجيتكم اليوم في فيديو جديد وبروتين جديد. هذا الروتين البنات، الروتين ديال ما بعد الفطور، كيفاش كنسلك راسي، كيفاش كندوز هذيك العشية من بعد الفطور، كيفاش كنقضي الشغال وكنسهل عليا الشغال حتى في النهار الموالي. اليوم غادي نشارك معكم الحباب ديالي الطريقة ديالي اولا الروتين ديالي. نتمنى يعجبكم من الرضا ديالكم. ما تبخلوش على اختكم بواحد ال like، واللي اول مرة كيصادف القناة ديالي كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. انتم على قناة عالم تميز عالم السعديه الكريفي. نتمنى الحبيبة ديالي تضربي قناة دوره في القناة، والى عجبك المحتوى اشتركي معنا في القناة وفعلي الجرس باش يوصلك ان شاء الله يا ربي جديد الفيديوهات. وشكرا لكم بزاف بزاف البنات على المشاهدة ديالكم، شكرا لكم على les likes ديالكم، الله يجازيكم بخير. كتعطيوني واحد الوقيه من وقتكم وكتشاهدوا لي الفيديو، الله يجازيكم بخير. نتمنى تزيدوا تدعموني وتشاهدوا لي الفيديو من الاول حتى الاخير، الله يجازيكم بخير ويجعلها في ميزان حسناتكم. واللي ما دارتش like اختي اش كتسناي، ديري like الله يجازيك بخير. العواشر هادو ديري like والله يجعله في الميزان ان شاء الله المقبول. شكرا لكم بزاف البنات، وما نطولش عليكم. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا، اول حاجة كنديرها من بعد الفطور هنا الا ما مشيتش هذا النهار، الا ما مشيتش للجامع. اما الا مشيت للجامع فراه كيكون روتين واحد اخر. المهم هنا هذا النهار هذا ما مشيتش للجامع، صليت غير في الدار، الله يقبل منا ومنكم يا رب صالح الاعمال. كيف ما شفتوا معايا جمعت الطبيله ديالي هي الاول، كنجلس كنفطروا على خاطري. هنا بنيتي البنات راه داخلين البيت، اللي عندها شي تمارين راه كتصاوبهم، لوجينا راه كتفرج في ال PC. ايوا صافي انايا كيخلى ليا كالجو، حيت ما كنحملش انا الا كنجمع هكا كيبداو يمشيو عليا ويجوا. المهم تنسالي وديك الساعة راه غترون. المهم غير بعدا هاد الوقيته هادي صافي جمعت المعينات البنات كيف ما شفتوا معايا. حطيتهم في الكوزينة هما الاولين، مازال ما غسلتهمش. كيف ما شفتوا معايا وريتكم الكوزينة في الاول، راه ما كنخرج منها حتى كنكون غسلتها كالمعينات كاملين فاش صوبت الفطور، ما كنخلي مورايا والو، باش منين نجي ان شاء الله نغسل المعينات عاوتاني ديال الفطور كيكونوا غير هذوك المعينات قلال دغيا كنسلكهم. ايوا صافي ماشي كنخليو شي حاجة حتى ما نخليوهمش تيتراكموا علينا هكا، ما نبقاو نعرفوا راسنا من رجلينا وما نعرفوا منين نبداوهم. المهم البنات اللي نوصيكم عليهم الحاجة نوصيكم عليها، الحاجة اللي غسلتو اللي خدمتو فيها غسلوها، الحاجة اللي خدمتو فيها دوروا اللافابو راه غير حداكم البنات، راه ما بعيدش، غسلوها حيدوها. هكا كتكوني كملتي الشغال ديالك قد مع الكوزينة نقية، لافابو خاوي من الماعن. ايوا كتكوني هكا سهلتيها على راسك الحبيبة ديالي. المهم انا البنات راه كلشي تيعرف يشقى تبارك الله، كلشي كيعرف يطيب، غير كنشارك معكم اليوميات ديالي وكنشارك معكم اشنو درت في نهاري البسيط. وبعض المرات كتكون شي فكرة غابره علينا، كنحفزوا بعضياتنا، كنفكروا بعضياتنا. هذا هو الهدف ديال الفيديوهات البنات. صافي من بعد ما جمعت البنات هذاك البيت ديال الجلس، دزت لهذا ال séjour حتى هو، ضربت ليه هكا واحد الجميعه. كنجمع انا الدار البنات بالليل، كنشطبها بالليل من سيوا. الا بغيت ندوز l'aspirateur ما كندوزهاش بالليل حتى الصباح عاد كندوزها. اما الا بغيت ندوزها كغير شطيطيبه كندوزها في الليل. هنا كنوريكم البنات صافي فوق الطبلة كاينه غير هذاك الدواء ديال لوجين كيضروها مسكينه لودينات، حاطه حدايا تما باش ما نساش ليها، كنداوي ليها مرة. صافي هنايا من بعد ما جمعت كلشي، شطبت هاد ال séjour كي قلت لكم، شطبت بيت الكلاس، دزت باش نشطب هاد ال couloir تا هو ندوز عليه هكا واحد الشطيبه. راه زعما ما فيهش شي حاجة نقي، ماشي ما موسخش داكشي اش دوزت عليه الشطابه. الا كانت بان ليا فيه شي فراتات ولا هذا كندوز l'aspirateur وصافي هذا ما كان. المهم غادي ندوز تا ندوز كلشي، عاد غادي نمشي عاد غندخل للكوزينه حتى هي نغسل المعينات. وها نتوما معايا الحباب. صافي البنات، هنا راه دغيا دغيا كنسالي هذوك المعينات. كنمسح ال potager، كنمسح البوطه، وكندير لهيه واحد الفيطه كيف ما شفتوا معايا ولا شي سربيته، هي فاش كنستقطر الماعن كنخليهم تما على جنب. المهم حتى كيقطروا عندي ما مسح ما حتى حاجة، ما كنجي فين نصلي ان شاء الله التراويح حتى كنجي كنلقاهم نشفوا، كنرجع كل حاجة للمكان ديالها. صافي وهكا كنسلك راسي البنات، وكتصبح عندي كي قلت لكم كتصبح عندي الدار نقية، اللهم داك الشغيلات هكا اللي كيكونوا في الكوزينة. صافي هذا ما كان. واخر مرحلة اللي هي طبعا ديال التعطير، كنشعل واحد شوية ديال العود وكنجلس كنصلي على خاطري. وهنايا كنهديكم كاملين هاد التبخيره ديال العود البنات. الله يجعل ايامكم كلها معطره ان شاء الله بالايمان وبالتقوى، والله يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام والدعاء يا ربي امين. والعشرة الاولى البنات ها هي مشات، كنطلبوا الله سبحانه وتعالى يغفر لنا فيها الذنب يا ربي ويرحمنا ويداركنا ان شاء الله مع هاد 20 اللي باقية ان شاء الله، ونكونوا ان شاء الله يا ربي من العتقاء من النار يا ربي امين، وتجعل اعمالنا خالصة لوجه الله. صافي هنايا البنات كيف ما شفتوا معايا حطيت المبخره ديالي، كنخلق هكا الجو لراسي، كنصلي ما تيسر، نصلي ان شاء الله التراويح، نقرا شوية ديال القران على ما يجي الزوج ديالي من الجامع حتى هو، وندوز ان شاء الله كنجلس مع واحد جليسه في هاد العشية هادي ملي تيكونوا البنات صافي كل واحد راشد بلاصتو نعس. حنا كنديروا البنات الفطور صافي، ما كنديروش العشاء، الا كنفطروا من الفطور حتى للسحور، ما كنتعشاوش، واخا نديرو ما ياكلو حتى واحد غير غيبقى صافي. داكشي علاش كنكتفيو غير بالفطور، تبارك الله ما شاء الله تيكون فيه الخير والبركة. صافي هذا ما كان، غنصلي الله يتقبل وندوز معكم نصاوب قهوة. صافي البنات من بعد ما صليت الله يقبل منا ومنكم يا رب. جيت هنا غادي نصاوب القهوة، وهنايا كنوريكم هذه راه نبته حقيقية البنات، هذا نبات السجاد اولا تيقولوا لي نبته ديال المبره، دايرها هنايا باش تطلق ان شاء الله الجديرات ديالها ونغرسها. وصافي قلت لكم هنا غادي ندوز ان شاء الله نحضر هكا ليا قهوة انا والزوج ديالي. ضروري البنات راه واخا رمضان ضروري هذيك الجليسه ما نديرها. المهم نحيدها من اي وقت، ولكن نديرها ضروري، نجبدها من شي بلاصة هاد الوقيته هادي ونجلس ندير قهوة لراسي. هذا البنات راه الكابوتشينو اللي شاركت معكم في الفيديو السابق اللي درت به التحلية، قلت لكم راه هذا اللي شاط ليا غادي ندير به قهوة ان شاء الله بالليل انا والزوج ديالي، هي هادي. حيت هذا الروتين هذا راه التتمة ديال البارح، ديال الروتين ديال البارح. ايوا صافي هانتوما كتشوفوا راه كتخرج واحد القهوة ما نقولش لكم يا سلام. صافي هنا فيضت الحليب، درت هذاك الكابوتشينو في الكاس، ايوا غادي نخلطها ونمشي نجلس. هاد الوقيته البنات هي هادي فاش كندير لكم، فاش كندير هكا الفيديو، فاش كندير المونتاج الفيديو، فاش المهم كنجاوب على التعاليق، هي هادي. صافي هنا فيضت الحليب وغادي نمشي نجلس على خاطري. وهنايا غادي نجيو البنات على نهاية الفيديو، غادي نوريكم بعدا القهوة كيفاش جات يا سلام. كتجي فيها هذيك الكشكوشه من الفوق، كتجي لذيذة لذيذة بزاف بزاف. صافي غادي نحركها، هانتوما راه غنوريها لكم كيفاش جات هذيك الكشكوشه فيها. هنا غادي نجيو البنات على نهاية الفيديو، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف حيت بقيتوا معايا حتى لهنايا، الله يخطيكم عليا والله يجازيكم بخير يا ربي امين. وما نساوش البنات، ما نساوش الدعاء لبعضياتنا، راه دعوه الغائب راه مستجابة باذن الله. ها انتم القهوة ديال البنات يا سلام، ما نقولش لكم شي حاجة ال top ديال ال top. شكرا لكم بزاف على حسن المتابعة، الله يخطيكم عليا الله يجازيكم بخير. اللي كيقول في حقي كلمة طيبة تنقول لك شكرا لك بزاف بزاف، ولكم بالمثل، والله يخطيكم عليا، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله.